السلام عليكم، أهلا وسهلا مرحبا مع لمساتي السحرية. بسم الله على بركة الله. صلوا على رسول عليه ألف الصلاة والسلام. بسم الله على بركة الله. أنا جيتكم بكريمة اللي هدرت لكم عليها، اللي خدمت بها لامونة هذيك، يعني بريوش محشي. كاين اللي يسموه بريوش محشي، كاين اللي يسموها لامونة. طبعا اللي نقدروا نحضروهم لشهر رمضان المبارك. طبعا التحلية، يعني نقدروا الكريمة هذه نخدموها كتحليه، نقدروا نخدموها نعمروا بها les tartelettes، نقدروا نخدموها يعني لعدة وصفات تاع التحليات. يعني نقدروا نعملوا بها كيكة. صراحة كريمة رائعة بدون crème chantilly وناجحة 1,000,000%، يعني المبتدئات ويقدروا يخدموها. وهنا أنا صراحة كنت راح نخدمها ب crème chantilly، ولكن يعني كان غير موجود عندي في الدار، وخدمتها في وقت متأخر، لهذا يعني لقيت البديل، يعني عملت البديل. أنا دروك كي نخدمها هنا حطيت 2 كيسان ونص نتاع الحليب، يعني حليب عادي، يعني الكاس نتاعي شوية نتاع 220 ملي لتر. هنايا حطيت 2 ملاعق مملوئين نشا، وحطيت هنا نصف ملعقة زبدة، يعني حطيتهم على النار بزوج مغارف سكر وزوج نشا سمحوا لي، زوج ملاعق نشا وزوج ملاعق سكر وزوج كيسان ونص نتاع طبعا الحليب. حطيتهم على النار، يعني حركتهم بارد في بارد وحطيتهم فوق النار وبقيت نخلط فيهم حتى عقدت الكريمة نتاعي. بعد ما عقدت الكريمة نتاعي طبعا حطيت نصف ملعقة نتاع الزبدة، بقيت نخلط، زدت حطيت عطر الموز، هو يعني normalement عطر الليمون، وهنا حطيت خلاف عصير حبه ليمون اللي حطيت المبشور نتاعها في العجينة. ولهنا صراحة هاد الوصفة ما تحطش معاها الشيكولا، باش نكونوا صريحين. كي نخدموا هاد المقادير اللي خدمنا فيهم عطر الليمون وهذاك، يعني ما نحطو فيهم crème chantilly. انا غير كي ما لقيتش crème chantilly حطيت الشيكولا باه تكون يعني وجات بواحد البنه فيها مختلفة، بالنكهه هذوك المختلفة. خلطتهم في بعضهم. انا بعد ما خلطتهم زدت ضفت خلاف نصف ملعقة زبدة، لان المحسن هنا هذيك الزبدة نتاعنا اللي تخلي لنا هذيك الكريمة يعني مالسه وتكون يعني بقوام هايل. هنا بقيت نخلط فيها العطر، يعني اللي حطيت قلت لكم حطيت عطر الموز فيها، وحطيت هذيك الشيكولا بقاو مختلفين ال goût هذاك، وحطيت فيها خلاف القليل من ال vanille. يعني كانت المكونات مختلفة، عطات لنا صراحة واحد البنة هايلة. ولهنا ها هي كيفاش القوام تاعها يعني نجح 1,000,000%. شوفوا كيفاش. ولهنا دروك عمرتها في هذه la pochette نتاعي، ونرجع نزين بها البريوش نتاعي، وتصبح جاهزة وكريمة في منتهى الروعة. ها هما يعني أنا هذه راني هاد الخبيزات راني شاركتهم معكم في الفيديو اللي عدا. هنا علاش انا عاودتهم غير باش ناكد لكم على الكريمة كيفاش ناجحة صراحة. يعني وكاين اللي ما كيشوفوش الفيديوهات نتاعي، يعني يمكن دروك تشوف يعني يعرفوا كيفاش خدمتهم. واللي تبغى الوصفة نتاع الخبيزات تدخل في الفيديو اللي من قبل هذا. ها هما دروك نحط هذيك الكريمة ونوري لكم كيفاش ناجحة 1,000,000%، ونتمنى تخدموها وتنجحوا فيها ان شاء الله. المهم يعني اللي تبغاوها هكذا، عمروا المغارف نتاع النشا، تبغاوها طالقه يعني عملوا 2 ملاعق مع 2 كيسان ونص نتاع الحليب غير مملوئين، يعني تقريبا نصف لتر حليب. يعني وهادو يتاكلوا صراحة في رمضان ولا في ساير الايام. انا حطيتهم ما قعدت منهم حتى نتفا يعني، ونقدروا نحضروهم يعني في ظرف ساعة نقدروا نحضروهم. ها هي الكريمة تاعي، شفتوها كيفاش يعني ناجحة ناجحة ناجحة، يعني 1,000,000%، وحتى المبتدئات ويقدروا يخدموها وينجحوا فيها. على العموم هذه هي الوصفة نتاعي، هنا نخليكم في فرجة ممتعة في فيديو آخر إن شاء الله. تهلاو في رواحكم ودعمونا بال j'aime وخلونا الفيديو يمشي حتى نكملوا الشروط. قتلتكم بهذه، نكملوا الشروط نكملوا الشروط. دعموا بنت بلادكم وجزاكم الله خيرا، وربي يرزقنا ويرزقكم بكل خير إن شاء الله. في أمان الله في فيديو آخر إن شاء الله. تهلاو في رواحكم، سلام. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع. أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر، فأهل الوفاء كلون السحاب وحسن الربيع.